عدينا الحدود تاع تونس. شوفوا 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 les Algériens، شوفوا les voitures وين هما. توانسة قفلوا، حطوا les blocs باش ما نعديوش، وفي الحدود ما قالولناش باللي الطريق مقفولة. الناس مخلصة les hôtels من البارح وما بايتين لهنا، قفلوا علينا الحدود. ال village حدود عدينا، عملوا لنا ال cachet وما قالولناش باللي راهو مقفول. لازم هاد la vidéo بارطاجيوها. شوفوا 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 les voitures، شوفوا وين. وكاين ناس اللي باتوا لهنا ومازال لهيه ورا الجبل. voilà هادو توانسة، هادو توانسة ما خلاوش الجزائريين يخشوا لتونس. هادي جديدة وما فهمناش. جاو هضرنا مع la police، قلنا لهم وش هذا، قال لك خليهم، واش راح نديروا لهم، ما عندنا ما راح نديروا لهم. راكو تشوفوا، راكو تشوفوا، شوفوا وين les voitures. شوف كاين الناس اللي باتوا، ils ont dormi dans leur voiture، ils ont réservé les hôtels، réservé في les hôtels. C'est à partager cette vidéo، à partager. لازم السلطة تاعنا تسمع باللي التوانسة قفلوا علينا، ما خلوناش نعديو، وجينا عبانا ما نجيوش وما نحطوش رجلينا. وش كاين؟ ما فهمنا والو. وش كاين؟ وش كاين؟ وعلاه ما خلاوش les Algériens يعديو؟ ها ها شوف باقي les voitures اللي تجي، ما نقول لكمش ما يبانش من هنا حتى الجبل هي. Voilà، à partager s'il vous plaît، à partager، à partager، à partager، à partager. ايا ان شاء الله يسمع بها تبون هذيا، يرص على ال bouton. تبون رص على ال bouton، رص على ال bouton يا.